من جمهورية مصر فليتفضل مشكورا. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما. الله في عمرك ما شاء الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا
فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح واستمع يوم ينادي المنادي من مكان يوم يسمعون الحق يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج
الله بارك الله في صوتك لا خذوي قدر من الله جنار وسر ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ضرب الجري لغير ما كشين هذا بندر دلري كوشي لتختارش لغير دي خوش دارش تبار من الجري لبزي شرما كشي دارش ما شاء الله بارك الله نعرة تكبير عظمة القرآن ما شاء الله نارو سر دارش الله صوت خذوي من الدين بيتسري زيادة ما شاء الله يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا يوم تشقق الأرض عنهم سراعا يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر بالقرآن من يخاف وعيد
بارك الله في صوتك ما شاء الله كيني وجهك بارك الله في عمرك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عبد الله كيف عبد الله
صوتك ما شاء الله ما شاء الله جيد ما شاء الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها
والليل إذا يغشى قد أفلح من
ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله في صوتك، بارك الله في عمرك، ما شاء الله، جيد جيد ما شاء الله، بارك الله. فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا